السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا ادرس عدوك النرجسي. ضحية النرجسي والأنانية الإيجابية. إيه ده؟ يعني إيه أنانية إيجابية؟ مصطلح جديد وغريب، لكن ضروري جدا ضحية النرجسي تعرف. قبل ما نبدأ، الناس اللي مش مشتركة معنا في القناة يا ريت تشرفنا وتشترك وتفعل الجرس عشان يوصلها فيديوهاتنا كل يوم، واللي يعجبه الفيديو يدوس لايك، وبستنى تعليقاتكم. وعايزه اقول لكم انه في ناس بتسمع من القناه الحاجه اللي تناسبها او الحاجه اللي هي محتاجاها دلوقتي، ودي حاجه عظيمه جدا وكويسه قوي. لكن اللي بيحصل انه احنا بنغفل صفات النرجسي، وبالتالي بيروح علينا جزء مهم جدا من فهم الشخصيه. ليه انا بقول الكلام ده؟ لانه قريب امبارح كان في حاله بتكلمني انه هي بعد ما اتطلقت معرفش بقد ايه، كام شهر، بدات تتلخبط وبدات تشك هو انا اللي كنت غلطانه ولا هو. لان هي مش عارفاه، مش عارفه اساليب التلاعب، مش عارفه هو بيعمل ايه، مش فاهمه الشخصيه، وهو لابس لها قناع الدين وبيحفظ العيال قران وكل يوم يسمعهم درس دين وكل الكلام ده. لكن هي مش عارفه ان هو ممكن يكون باللقم والخبز، ان هو يعمل ده عشان يلخبطها، عشان هو بيفكر يرجعها، عشان هو عايز يرجعها، هو عارف ان هي مش هترضى ترجع، فبالتالي بيعمل ايه؟ بيحاول يلخبطها. رجع لها ذهبها ورجع لها فلوسها ورجع لها مش عارف ايه، ودفع كل حاجه، وهو راجل بيعرف ربنا وبيخاف ربنا، بس في نفس الوقت وهي متجوزاه كان بيخوض في شرفها وكان بيتهمها في عرضها. تتلخبط ازاي؟ فخدي بالك، لو انت مش هتسمعي او مش اقري، بلاش القناه بتاعتنا، اقري عن اساليب التلاعب واقري عن الشخصيه النرجسيه اذا كنت متاكده 100% ان هو نرجسي. هي قالت انه هي عملت له الاختبار وطلع حاجه و20، يعني هو نرجسي. طيب يبقى انت لازم تعرفي النرجسي ده مين، لازم تعرفي صفاته، تعرفي اساليب التلاعب، تعرفي هو من جواه شكله ايه، عشان تقدري تستوعبي وتفهمي ان هو بيتلاعب بيكي وبيضحك عليكي عشان يلخبطك. تمام؟ طيب تعالوا بقى لما نشوف ايه بقى موضوع الانانيه الايجابيه اللي كل ضحيه من ضحايا النرجسي محتاجاها، ولازم تفهمها كويس قوي ولازم تكتسبها. المشكله الكبيره ان احنا كلنا اتربينا على ان عيب وحرام وما يصحش نحب نفسنا، وان اللي يحب نفسه يبقى انسان سيء واناني ومحدش هيحبه، وان ربنا مش هيحبه، وممكن كمان يوديه النار. ولما بقى كبرنا وشفنا النرجسي وجينا نقول للناس اللي علمونا ان احنا ما بنحبش نفسنا ان النرجسي وحش عشان بيحب نفسه، نلاقي الكلام والقواعد والمبادئ كلها اتحورت وبيعاد تشكيلها، ويتقال لنا لا ده واثق من نفسه، ده راجل كويس، ده كذا. ايه ده؟ طب ما انتوا قلتوا لنا ما تحبوش نفسكم، دلوقتي النرجسي حلو طبعا لان هو مديهم الوش الحلو. طيب المبادئ اللي اتعلمناها بتصاغ بقى دلوقتي في جمل جديده ومبادئ مختلفه عن اللي احنا اتعلمناه. ده ليه؟ لان زمان لما كانوا بيعلمونا ليتوافق مع مصلحته، وخصوصا لما بيكون الاهل نرجسيين، اللي هو انت ما تحبيش نفسك، حبيني انا، وبالتالي ما تشوفيش نفسك ولا احتياجاتك، انت لازم تشوفيني انا بس، وانا هبقى اشوف احتياجاتك والبيها على حسب امكانياتي. ده لو اللي بيربي مش نرجسي وربى بجهل، ولو اللي بيربي نرجسي وربى بلقم، في الحالتين هو ده الجيل اتربى عليه، هو ده اللي الجيل اتربى عليه. او ممكن انا مش هشوف احتياجاتك لانك مالكيش اصلا حق انك تحتاجي حاجه غير اللي انا بديها لك. ده كان بيربي كده، النرجسي كان بيربي كده. دلوقتي بقى لما انت تشتكي من النرجسي جوزك وتقولي ان هو بيخالف مبادئكم يا ناس، بتكوني انت بتخالفي مصالحهم لتاني مره. انت هتبوظي الصوره لان انت رايحه في سكه طلاق، ودي فضيحه وفشل وحاجات كتير بيحسها الابوين النرجسيين. فبالتالي المبادئ هتتغير وهتتشكل تشكيل جديد، وهتصاغ صياغه جديده، وهيلخبطوكي ويفهموكي ان هو يا عيني مضغوط في الشغل، وان كل الرجاله كده، وان انت حساسه، وان انت اصلا انانيه تاني ومش حاسه بيه و حاجات كتير. في الاخر بتلاقي نفسك شاكه اصلا في نفسك ان هو انت اللي انانيه، وانت اللي يعني بتتبطري على النعمه ومش هو. انت بتبتدي تقولي هو انا اللي غلط ولا هو. طبعا انا يعني بعد كل الفيديوهات اللي في القناه انا مش محتاجه افهمك مين الاناني وليه انت محتاجه تكتسبي شويه انانيه صغيرين عشان تساوي الناس الاسوياء.
انت محتاجه تحبي نفسك. انت مشكلتك ان انت علموكي ما تحبيش نفسك وزرعوا جواكي ان اللي بيحب نفسه بيبقى وحش، وانت طفله لسه صفحه بيضه ده اللي اتحط فيها. فلما جيتي كبرتي لقيتي نفسك انه ايه ده، لا انا اخر واحده، وتقوليها بمنتهى الفخر، لا انا في الاخر، لا انتوا كلوا وانا هبقى اكل بعدين، لا انتوا اشربوا وانا هبقى اشرب بعدين، لا انتوا تلبسوا الاول، لا نجيب لبس العيال الاول، لا كذا. وطبعا هو عارف ان ده خلاص، ده انت كده انت جايه له جاهزه وجميله كده، فهو بيعمل كده معاكي ويقول لك انا وانت مش هنشتري، احنا هنجيب للعيال. وبعدين فجاه تبص تلاقي جايب حاجه في ايده، ايه ده؟ اصل فلان جابها لي، اصل انا وانا معدي لقيتها واشتريتها بالقسط، اصل اي حاجه. وبالتالي تلاقي نفسك ايه ده، انت الوحيده اللي مفيش حاجه بتجيلك، انت الوحيده اللي حقك مهضوم، انت الوحيده اللي في الاخر هتفضلي في الاخر لغايه ما تموتي. فانت محتاجه يكون عندك ايه؟ انانيه ايجابيه. لازم تغيري مفاهيمك عن الانانيه وعن حب النفس عشان تكوني انسان سوي. لازم تفهمي ان اللي عملوه لك وانت صغيره، واللي عملوه فيكي واللي علموه لك كان غلط. حب النفس فطرة ربنا خلقها فينا، واللي ما يحبش نفسه مش هيعرف يحب حد. وأكبر مثال قدامنا النرجسي، هو ما بيحبش نفسه وقرفان منها وكارهها، وقرر ان هو ما يحبش حد كمان عشان هو مش حابب نفسه. طيب أنا عملت كتير فيديوهات قبل كده في حب النفس، بس برضه هقولك باختصار خطوات تحبي بيها نفسك. أول حاجة اعرفي نفسك، محدش بيحب حد ما يعرفوش. لازم تتعرفي على نفسك عشان تحبيها، زي ما بنقولك كده عشان تحبي سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لازم تقري السيرة عشان تعرفيه. أكيد لو عرفتيه هتحبيه عشان هو صفاته تستحق الحب وشخصه يستحق الحب. انت كمان لو عرفتي صفاتك الحقيقية اللي دفنوها النرجسيين في حياتك هتقدري تحبي نفسك. ازاي هتعرفي صفاتك دي؟ من الناس القريبين منك جدا واللي بيحبوكي، اسمعي لهم واسأليهم بيحبوا فيكي ايه وصدقيهم، لانك انت لو كنتي صفاتك وحشه ما كانش النرجسي يختارك، ما كانش ابدا هتكوني من اختياراته. انت عارفه هما بينقوا على الفرازه زي ما قلت لك قبل كده. عندنا في حلقات الثقه بالنفس في كلام كتير قوي في الخطوه دي، حاولي تسمعي حلقات الثقه بالنفس وازاي تحبي نفسك. طيب تاني خطوه، حاولك بقى على سر من اسراري انا على الملأ، بقاش سر. أنا دلوقتي حاليا لما بشوف فيديو من فيديوهاتي بقعد أسمع، طبعا لأنه الوقت بيبقى ضيق مش دايما بلحق أسمع نفسي وأنا بسجل وأوديكم بقى أنتوا تسمعوا. فلما ربنا بيرزقني كده ب10 دقايق أسمع، بحس إنه الحمد لله رب العالمين، فضل الله، فضل الله وحده، محدش له في نفسه شيء نهائيا. بحس إنه الحمد لله، الله أنا عجباني أنا بحس بصدق المشاعر في الكلام، بحس بالكلام اللي انتوا بتكتبوه في الكومنتات وتقولوا احنا بنحس ان انتي بتطبطبي علينا. انا لما بشوف نفسي بحس ان انا بطبطب على نفسي انا عن نفسي، فبحس انه في ود، بحس انه فعلا حقيقي زي ما انتوا بتقولوا لي. انا ما انتوا بتقولوا ببقى بقول في نفسي ايه، انتوا ناس طيبين ومتعاطفين وانتوا بتحبوا اي حد. لكن لما كده ربنا يرزقني 10 دقايق اشوف نفسي في الفيديو بحب نفسي، بقول الله ده انت جميله بجد زي ما الناس بتقول. فعلا ده حقيقي، انا بقول لك تجربتي انا شخصيا. فليه انا بشوف ده؟ لان انا بشوف الحب اللي جوايا انا، وانا كده من غير الفيديو. لما ما بتفرجش على الفيديو انا ما اعرفش حاجه، انا مش شايفه نفسي، انتوا اللي شايفيني. فعشان كده دايما يقول لك حكمك على نفسك مش دايما بيبقى صح، اللي بره اللي شايفك من بره هو اللي حكمه اصح. ففعلا انا لما بشوف الفيديو بشوف الجانب الطيب مني، الجانب الناجح المجتهد، لا انا مش هشوفه غير في الفيديو. هشوفه فين بقى قبل كده؟ مهما نجحت ومهما الناس قالوا لا ماشي هصدق، حتى لو صدقت بس مش لمساه. حاجه اللي انت مش لمساها مش هتبقي مؤمنه بيها قد كده. لما شفت الفيديوهات لمسته وشفته، ده مش معناه ان انت مش هتشوفيه غير لو عملتي فيديو، لكن هتشوفيه لو عملتي اعمال خيري، هتشوفيه في عينين ان طفل فرح بحاجه انت جبتيها له، هتشوفيه في عينين ام محتاجه وقدرتي تلبي احتياجها او احتياج اطفالها، في عيون مكروب ربنا استخدمك تفرجي عنه. كل واحده فينا هتشوف الجانب الجيد منها
او من نفسها في حاجات كتير. هتشوفيه في ولادك، هتشوفيه في حب ولادك ليكي، هتشوفي الجانب الجميل بتاعك في عينين ولادك لما بيجروا عليكي ويحضنوكي، لما انت بتكوني هاديه معاهم وحنينه معاهم. خدي بالك ان انت يعني لما تشوفي الجانب الحلو ده، انت وانا بفكر نفسي قبليكي، انه ما نروحش للغرور، ما نروحش للانانيه السلبيه. ربنا يعافينا جميعا يا رب. طول ما انت شايفه ربنا في حياتك، طول ما انت شايفه ان تصرفاتك دي نعمه من ربنا ليكي، طول ما انت شايفه ان طاعتك هو اللي مقدرك عليها، طول ما انت شايفه ان حبك اللي جواكي اللي مالي قلبك للناس ده هبه من ربنا، عمرك ما هتتغري، عمرك ما هتبقي انانيه، عمرك ما هتبقي. طول ما انت عارفه ان انت هباء في الهواء. دايما اقول لكم الكلمه دي، هباء في الهواء، احنا جنب ربنا ولا حاجه. طول ما احنا عارفين ده، طول ما احنا بنحاول نفهم ان احنا بلا قيمه ولا حاجه خالص، ولا حاجه، ولا جناح بعوضه، حتى ما حصلناش جناح بعوضه بالنسبه لربنا وقدرته وعظمته وقوته وكل حاجه. طول ما احنا هنبقى عارفين قيمتنا، هنبقى عارفين ان احنا مش هنتغر، مش هنتكبر، مش هيبقى عندنا كبر. طول ما احنا عارفين احنا فين، مكاننا فين، طول ما احنا هنبقى عارفين يعني حدودنا مع ربنا سبحانه وتعالى. لان الكبر ده تعدي على ربنا سبحانه وتعالى، حاشا لله، مش تعدي على البشر. انت بتتكبر على ربنا، وهي دي مصيبه النرجسي، وهي دي الكارثه اللي النرجسي بيقع فيها والعياذ بالله. ربنا يعافينا جميعا. خلاص بقى، فاحنا اتفقنا ايه؟ ما نروحش للانانيه السلبيه. اقعدي مع نفسك ودوري جواها، وانت هتشوفي حاجات كتير تستحق الحب. لازم تعملي ده لحد ما تعرفي كل صفاتك الجميله. ساعتها هتلاقي نفسك عملتي علاقه جميله مع نفسك، وساعتها بس هتعرفي تدافعي عن نفسك وعن حدودها، وهتعرفي تتعايشي مع البشر سواء الاسوياء او غير اسوياء. لان انت اصلا عرفتي نفسك وحبيتيها، مش هتسمحي لحد ابدا انه يؤذيها ولا يجي عليها. طولت عليكم. المهم ان انا عايزاكي توصلي ان انت تعرفي نفسك صح عشان تحبي نفسك صح. لما انا ما بشوفش الفيديوهات فترة طويلة وارجع اشوفها تاني، برجع الاقي ايه ده، الله ده انا حلوة. مش حلوة يعني شكلا، لا، الله ده فعلا انا، يعني الناس اللي بتقولوا ده حقيقي، ده ايه ده الناس بجد بتحبني، لا ده انا اتحب. لما ما بتفرجش خلاص بنسى الموضوع ده خالص واجتهد، وده مهم جدا. مش مفروض ان احنا طول الوقت نشوف نفسنا حلوين فهننام في الخط، لا خالص، لا. دايما ابص بقى على التعليقات السلبيه كمان، مش ابص على التعليقات الكومنتات الايجابيه وافرح بنفسي، لا. لازم اشوف في ناس كتير بتقول لا، طب احنا عايزين كذا، طب انت ما قلتيش كذا، طب انت بتطولي في الكلام، طب انت بترغي كتير، طب كل ده لازم احطه في اعتباري، لازم. ده بالنسبه لي انا شغلتي هنا، لكن بالنسبه لك انت ايه؟ دوري على شغلتك واعرفي انتقادات الناس واعرفيها. بس النبي قبل ما تروحي تشوفي الانتقادات بلاش دلوقتي، خليكي بس تشوفي المميزات، وخلي الناس تقول لك المميزات واكتبيها كده، واقعدي كده شوفيها هتلاقيها موجوده فيكي. انت عباره عن كتله حب متحركه، فدي كفايه عليكي ان انت تحبي نفسك. اشوفكم الحلقه الجايه باذن الله.